بسم الله. أستاذ؟ أيوه. طيب. شرح توضيحي لطريقة العمل الثيرموستات. تمام؟ هذا وضع الأوتو. وضع الأوتو السهم اللي فوق بيزيد درجة الحرارة. تمام؟ يعني الحين بتشوفوها 20 21 22. كذلك السهم اللي هنا حق البرودة بينتقل للسهم حق الحرارة، بتطلع السهم معي هنا. أبغى أنقصه يكون بارد، بدوس السهم اللي تحت، تنزل معي درجة الحرارة إلين السهم هنا يطلع معي. درجة الحرارة المناسبة 20. تمام؟ الحين وضع الأوتو، هذا وضع الهيت، الحرارة ما نبغاه. في وضع الكول، احنا عموما بنحطه في وضع الأوتو. وضع الأوف لما نحطها في وضع الأوف بيسكر عندك التكييف خالص، ما بيكون عندك جاي هواء.